ايه اخبارك؟ مش تمام الحمد لله. كله تمام. ايه يا عم الحاجات الحلوه دي؟ مش عايز جلوسيون ولا شمسيه ولا حبيب قلبي ربنا يخليك، انا هنفعك والله. بس عايز بس اقول لك، انت اخر مره امتى حد عمل لك هديه كده ولا فرحك بمفاجاه ولا حاجه؟ مفيش حد. ربنا يا رب يكرمك ويصلح حالك. انا عملت لك كده هديه صغيره ومفاجاه، يا رب تعجبك وتفرحك يعني. خليك. آه. مين ده؟ الله يخليك. ايه رايك؟ شبك ولا لا؟ حلو قوي بجد؟ بص كده الكاميرا، شبك ولا لا؟ اسمك ايه بقى؟ محمد. محمد. 10 سنه يا محمد. انت يا محمد شغال ايه بقى؟ انا شغال ببيع دول الصبح اه. والساعه لغايه المغرب كده والمغرب بروح اشتغل على توك. دول كام واحده؟ دول ثلاثه. ثلاثه؟ شمسيه. طيب انا عايز عامه، انا برضو ايه حظك ان انا برضو عربيتي الدكتور بتاعها اتهرى، فاهم؟ فانا اخد لها واحده من دول، وفي برضو اخواتي عندهم عربيات عايز برضو اخدهم اتنين معايا.